الكائن بان قدامه بوضوح اكثر، طويل ومعوج وعينيه حمراء بحال العافيه. شد يونس من عنقو ورفعو وقال ليه: راك ديالي دابا. يونس بدا كيغوت حتى طاحت عليه الغرفة كاملة الظلام. منين فاق لقى راسو في الارض، ولكن في عنقو اثار يدين سوداء. عبرة القصه: اللعب مع المجهول كيجر الخطر الحقيقي. ما تجرب حتى شي حاجة ما مفهوماش، خصوصا في العالم الخفي. والسر الكبير: يونس رجع عند الشيخ وحكى ليه كل شيء. الشيخ سكت شوية وقال: هاد الجن ماشي عاديين، هذا راه خادم ديال كتاب قديم، وكل واحد كيحل داك الكتاب كيولي مربوط به. يعني يونس انت ماشي انت الاول ولا الاخر، كاينين ناس قبلوا واختفوا بلا اثر. الحل الوحيد خاصك ترجع الكتاب لبلاصتو، في البلاصة اللي جا منها. ويونس تساءل فين هذيك البلاصه. الشيخ جابو في واحد المقبرة مهجورة خارج المدينه. عبرة القصه: بعض الاخطاء كتطلب شجاعة كبيرة باش.